عندهم لاعب مازا، لاعب مميز، اظن انه هو اللاعب الوحيد اللي خلق لنا مشاكل. اروح تشوف علاش ابراهيم مازا كان رجل المقابلة بين المنتخب الجزائري ونظيره الاردني. كي تشوفوا الارقام تاعو تفهموا بزاف حوايج. 28 تمريره صحيحه من اصل 35 بنسبة نجاح 80%، وزاد دار 5 مراوغات ناجحة من اصل 8 مراوغات، صنع زوج فرص خطيرة للمنتخب الجزائري وسدد زوج تسديدات ابرزها كانت في الدقيقة 53. لو تسجل هذا الهدف كان راح يكون هدف عالمي في هذا المونديال، ولهذا ما كانش غريب عليه انه ياخذ رجل المباراة بلا منازع. حتى المدرب الاردني اعترف باللي مازا كان اخطر لاعب في المنتخب الجزائري. ابراهيم مازا اكد اليوم بانه افضل لاعب في المنتخب الجزائري. وانتم واش رايكم؟ est-ce que يستاهل ابراهيم مازا يكون رجل اللقاء؟ اكتبوا لي في التعليقات، وما تنسوش انكم ديرونا like لهذا الفيديو وبارطاجيونا الفيديو واحفظوه وديرونا 5 نسخ الرابط. خاوتي، حاب الفيديو هذا يطرطق. وتحية خاصة الى انصار اتحاد الحراش. كان معكم سوفليكس، سلام.